الأحمر الميمون. الأحمر الميمون أكرم بلدة غربا من الأفلاج طابت موردا، هي بلدة الأغلى نشأت بظلها، حبي لها بين الضلوع تمددا، وعلمتها خير البقاع حمية مجدا على هام الزمان تجسدا، سكانها رمز الشجاعة والسنا، عاداتهم ضرب على هام العدا، هي بلدة الأبطال أرباب النهى أزكى البرية جيرة وتوددا، أهل الصفات الصافيات نقاوة مثل النجوم إضاءة وتوقدا، أهل التواضع والبسالة والسخاء والصدق والأخلاق نعم المقتدى، عسلا تراهم للصديق وبلسما وعلى العدا سما زعافا أسودا، والضيف إن جاء دارهم أو زارهم وجد البشاشة والكرامة والنعمة، إن تدعهم يوما لنجدة صارخ هبوا جماعات ملبين الندى، لي رفقة فيها إذا ما جئتهم فالهم عن نبض الفؤاد تبددا، همم الشباب فتية وعلية زهر على قمم الجمال توردا، حازوا مناصب في البلاد سنية إذ أنهم في العلم نالوا السؤددا، منهم دكاترة عباقرة حووا علما غزيرا نافعا ومسددا، في الجامعات لهم حضور ظاهر كم خرجوا جيلا فتيا مرشدا، وحماة أمن للبلاد كماتها طول المدى سيفا نراه مهندا، أسد مغاوير وألوية رموا جند الظلام الحاقدين الحسدا، أو ما قرأتم سيرة لرجالهم تاريخ تاريخهم متقدم عبر المدى، يا رب فارحم من مضى لسبيله وأدم على الأحياء عيشا أرغدا، ورثوا العلوم الطيبات وراثة حازوا بها شرفا يضاهي الفرقدا، ولقد سمعنا من كبار شيوخنا علما صحيحا صادقا ومؤكدا، سارت به الركبان في أسفارهم عن شيخهم علم السماحة والهدى، من ذا عصيتا في الجزيرة كلها صيت على دول الخليج له صدى، من كان يحيي ليله بتهجد ولربه بتلاوة متعبدا، وبوجهه نور العبادة والتقى أنعم به متوضئا متشهدا، أعني به هذال رمزا للسخاء شيخا بنا في الدهر صرحا أمجدا، متورع شهم تقي زاهد وجميع أوسمة الثناء تقلدا، أكرم به من باذل متفضل بالجود والإحسان كم مد اليدا، غيث القرى نبع الوفا بحر العطاء بدر الدجى نجم العلا جزل الندى، يا بانيا بيتا على طرق الورى بيت من الشعر القديم ترى لله، در مواقف صارت له علما على طول الزمان مخلدا، تنبيك عن أخلاقه وثباته كم من فقير أو يتيم أسعدا، هذا أبو فهد كبير قدره الدوسري الحاتمي الأجودا، رب اجعل الفردوس مسكنه غدا يلقى النبي الهاشمي محمدا، في جنة يلقى السعادة والهنا، أكرمه يا ربي نعيما سرمدا، ما مات من أبقى شيوخا بعده إن غاب سيدهم رأينا سيدا، فالأحمر المأمون أهل للثنى أفعالهم أحرى بها أن تحمدا، فهم الأسود الحافظون حدودهم بالعزم والإقدام حازوا السؤددا، أهديهم مني سلاما خالصا حبا وتقديرا له الحادي حدا، هذه مشاعر صادق في قوله مسك وريحان يفوق العسجدا، بارك لهم في دارهم يا ربنا زدهم من الخيرات رزقا أرغدا، يا رب فاسق بلادهم غيثا هما من معصرات سيلها جامز بدا، يروي البلاد جنوبها وشمالها من غربها متحدرا متلبدا، يا حبذا يا
نوم أكون مشاهدا وقت الهطول سحابه إذ أرعدا كيما تعود الذكريات بخاطري أشدو بها مترنما ومغردا صغت القصيد معطرا في مدحهم بالصدق جاء لآلئا وزبرجدا يبقى على مر العصور رواية أدبية يشدو بها من أنشدا 50 بيتا في الدهات نظمتها موزونة محبوكة تروي الصدى هي في رؤوس الشانئين شقيقة طعنت كبودهم برمح أجردا يستر سامعها إذا ما أنشدت صوتا شجيا صادحا ومرددا وختامها صلوا على خير الورى ما طار طير في السماء وغردا الأحمر والميمون أكرم بلدة غربا من الأفلاج طابت موردا الأحمر والميمون أكرم بلدة غربا من الأفلاج طابت موردا هي بلدة الأغلى نشأت بظلها أحبي لها بين الضلوع تمددا وعلمتها خير البقاع حمية مجدا على هام الزمان تجسدا هي بلدة الأبطال أرباب النهى أزكى البرية جيرة وتوددا عسلا تراهم للصديق وبلسما وعلى العدا سما زعافا أسودا والضيف إن جا دارهم أو زارهم وجد البشاشة والكرامة والندى حازوا مناصب في البلاد سنية إذ أنهم في العلم نالوا السؤددا في الجامعات لهم حضور ظاهر كم خرجوا جيلا فتيا مرشدا وحماة آمن للبلاد كماتها طول المدى سيفا نراه مهندا أو ما قرأتم سيرة لرجالهم تاريخهم متقدم عبر المدى ورثوا العلوم الطيبات وراثة حازوا بها شرفا يضاهي الفرقدا ولقد سمعنا من كبار شيوخنا علما صحيحا صادقا ومؤكدا سارت به الركبان في أسفارهم عن شيخهم علم السماحة والهدى من ذا عصيتا في الجزيرة كلها صيت على دول الخليج له صدى أعني به هذال رمزا للسخاء شيخا بنا في الدهر صرحا أمجدا أكرم به من باذل متفضل بالجود والإحسان كم مد اليدا غيث القرى نبع الوفا بحر العطاء بدر الدجى نجم العلا جزل الندى رب اجعل الفردوس منزله غدا يلقى النبي الهاشمي محمدا ما مات من أبقى شيوخا بعده إن غاب سيدهم رأينا سيدا هذه مشاعر صادق في قوله مسك وريحان يفوق العسجدا هذه مشاعر صادق في قوله مسك وريحان يفوق العسجدا